السلام عليكم ورحمة الله أحبتي وأصدقائي، إن شاء الله تكونون بأتم الصحة والعافية. اليوم راح أقدم لكم درس سهل وبسيط، وإن شاء الله يا رب يفيدكم. باختصار، أنا قبل كم يوم انغلق الحساب مالتي مال الفيس، وطلب من عندي أتعرف على صور. هذه الصور لازم أتعرف منه الشخص اللي نشر هذه الصورة. صارت المهمة صعبة علي، لأن الفيس مالتي قديم وعندي تقريبا 200 صديق، فهذا الشيء صار صعب علي. ما أعرف من اللي ناشر الصورة، وما أعرف هاي الصورة شو وقت ناشريها، بال2010 2012 2013. هذا الشيء اللي صعب علي مهمة انه انا اتعرف على صاحب هذه الصورة. المهم، انا بعد ما رجعت الفيس بطريقة صعبة كلش، لقيت لكم طريقة سهلة تقدر تسويها بالفيس مالتك حتى انت تتلافى هذه القضية، وهي انه تختار 5 اشخاص موثوق بهم، يعني 5 اشخاص تعرفهم، تخليهم بقائمة عندك بالفيس، حتى من توصل مرحلة انه لا سمح الله ينسد الفيس مالتك، الصور اللي راح تطلع وتتعرف على اشخاص هم نفس ال5 اللي انت خليتهم بالقائمة. هسه راح اشوفكم شلون راح تختار الاصدقاء، وان شاء الله يا رب الدرس يعجبكم. يلا نبلش. اول شي تفتح الصفحة مال الفيس، تجي على الاعدادات، الامان، هنا تجي على الخيار اللي مكتوب جهات الاتصال الموثوق بها. هنا راح تختار اصدقاء، لازم تختار 5 اصدقاء. انا كنت مختار بس مساحتهم حتى تشوفون الطريقة، اسوي الطريقة قدامكم وشنو اللي راح يطلبه من عندك. هنا أنا اختار جهات اتصال موثوق بها، راح تختار. انا مثلا عندي حرف الاي، جواد، راح اختار جواد، هذا ابن عمي. تختار اسم ثاني، انور الدلفي، هذا اخويا. ايش حيدر، اختار بالعربي. شهد، 1 2 3 4، اختار بعد واحد. طه. هذول 5 اشخاص موثوق عندي اتصال بهم، اتصال بالتليفون او اتصال مباشر او اتصال على غير طريقة، على اي شيء. انه انا من راح اوصل مرحلة ينغلق الفيس، راح يعرض لي الصور مال 5 ذولا فقط، بس هذول ال5. فانطي تأكيد، راح يطلب مني الباسورد مالت الفيس، راح اكتب الباسورد. بعدين تعطي تقديم، باسورد غلط، تقديم، باسورد غلط، عجيب. هسه تمام. هسه انضافوا عندي هذول ال5. انتهت المهمة، وترجع على الفيس مالتك اعتيادي. لا سامح الله اذا انغلق الفيس مالتك، راح تطلع لك الصور مال 5 اشخاص اللي انت اختاريتهم. ان شاء الله يا رب يكون الدرس صار بسيط وسهل، وان شاء الله يا رب تستفادوا من عنده. تحياتي لكم، اخوكم كنت ولا زلت.